الدراري، كيف قلت لكم في اخر فيديو، غادي نشري Serious Mass وغادي ندير لكم فيديو عليه. donc هادشي اللي درت، شريت Serious Mass البارح. donc ها هو، شوفوا تبارك الله قداش فيه، 5 كيلو فاصلة 45. donc bon، غادي نرجع لل produit من بعد. غير هو bon، ما قدرتش ندير فيديو السيمانة اللي فاتت parce que ما كانش عندي الصرف باش نشري Serious Mass. donc ملي كتكون مزير، ما غير نسى المكملات، ركز على الماكله، ركز على l'entraînement ديالك بين ما تحرك القضية شويه. donc هادشي اللي طرا. donc شريت Serious Mass و donc غادي نشرح لكم علاش شريتو exactement، parce que بزاف الناس قالوا لي انت علاش شريتي Serious Mass وهذا، parce que Serious Mass عنده واحد السمعة اللي هي خايبة بحال بزاف ديال les gainers. بزاف الناس ما كيحملوش les gainers. donc غادي نقول لكم علاش شريتو. ثاني حاجة نقول لكم علاش كيصلاح، الدور ديالو. وثالث حاجة مهمة بزاف هي طريقه الاستعمال ديالو. bon الدراري، اللي ما كنتوش عارفين، راني دخلت في الفترة ديال التضخيم مده دابا. donc في الفترة ديال التضخيم الواحد كيقلب، كيحاول يزيد في الوزن ديالو، في الكتلة العضلية ديالو. والهدف شنو هو؟ هو نحاولوا نزيدوا في الكتلة ديال العضلة ديالنا بلا ما نتشحموا بزاف، حيت ضروري الدراري prise de masse ضروري كتمشي معاها الشحمه، ضروري هكا كيفاش الجسم ديالنا خدام. Donc غير هو الهدف ديالنا هو ما نحاولوش نتشحموا بزاف، حيت من بعد شنو غادي يطرا؟ الا تشحمتي بزاف خصك تنشف عاود، donc غادي تدخل في la sèche وغادي تصدق عاوتاني دير واحد المجهودات كثار باش تحاول تحيد ديك الشحمه وتخلي ال muscle، وهذا واحد ال processus اللي هو صعيب شويه. donc اللهم من départ نمشيو بواحد prise de masse كتكون نتحكموا فيها، نحاولوا نزيدوا، bien sûr غادي نتشحموا ولكن غير شوية باش نربحوا ال muscle تا هو، باش ما تعذبوش بزاف la sèche. غير هو الزيادة في الوزن ديالي اللي كانت عندي حتى لدابا كانت ثقيلة شويه، حيت كنت قلت لكم باللي الهدف ديالي في هذه ال prise de masse، في هذه الفترة ديال التضخيم، هو نوصل 85 كيلو في ظرف ديال 3 شهور. donc حتى لدابا حسيت براسي كنزيد ولكن بواحد الطريقة ثقيلة شويه. حيت علاش؟ حيت من بدات الفترة ديال التضخيم دخلت في واحد الظروف شوية جديدة بالنسبة ليا، بديت واحد stage، donc تحنسرت شوية في التوقيت. دابا التوقيت عندي من 8 حتى 5، وبحال واحد الظرفية اللي هي جديدة بالنسبة ليا، حيت avant كنت كنقرا، bon كنت كنوجد les repas ديالي، كان داكشي شوية زعما كنت كنتحكم فيه اكثر وكنت مولفو. دابا ما كنقدرش نصاوب les repas ديالي، parce que prise de masse الا بغيت نزيد في la masse ديالي غير خصني ناكل بزاف، خصني نحاول ناكل كل 3 السوايع باش نحاول ناكل ناخذ un repas باش الجسم ديالي يحاول يزيد، حيت كنحرق بزاف في les entraînements ديالي، والجسم ديالي à la base انا ectomorphe، donc كنحرق بزاف، donc خصني واحد الكمية اللي تكون عالية شوية في les calories في النهار. وحتى لدابا ما كنحسش براسي كنستهلك شي كمية اللي هي كبيرة الظرف ديال stage. bien sûr هذا ماشي عذر، كاينين الدراري تبارك الله اللي خدامين وما نعرف دايرين stage ولا الله اعلم، وكياكلوا وكيصاوبوا les repas ديالهم، تبارك الله عليكم. غير هو هذا كتذكير، هذا هو الدور ديال المكمل، كي dépanner ك، كيعاونك في الحالات اللي هما كيكونوا صعاب. donc ملي كتكون شوية محنسر، مكمل كيلعب الدور ديالو، كي dépanner ك، ولكن عمره ما غيعوض الماكلة وال régime alimentaire. كنأكد على النقطة هذه. Bon، علاش دار الاختيار ديالي دابا على Serious Mass؟ Parce que راكم عارفين الدراري، في السوق كاينين بزاف ديال les gainers، كاين Serious Mass، كاين Mastech، كاين Super Mass Gainer، كاين واحد سميتو Gorilla XXL كاع. Donc علاش اختاريت Serious Mass؟ Parce que الا كنتو عاقلين راني درت واحد الفيديو على الكرياتين وكنت شريت واحد الحك ديال الكرياتين. Donc الكرياتين كتبقى بزاف حيت كت consommer منها غير شويه، باقا عندي، وما بغيتش ناخذ ال Mastech parce que راكم عارفين ال Mastech فيه الكرياتين، donc الدور ديالها بحال الا غادي annuler. عندي déjà الكرياتين، علاش غنمشي نزيد الكرياتين مازال في ال Mastech؟ و en plus Serious Mass فيه les calories بزاف، هذا معروفة فيه، و la qualité ديال la marque حتى هي زوينه، Optimum زوينه، Optimum Nutrition. Donc وثاني حاجة bien sûr هي نتوما، parce que اي حاجة كن poster ها، اي فيديو، اي تصويره، واخا تكون على السياسة ولا على الكره كاع، غادي تكتبوا لي في commentaire Serious Mass، كيفاش تستعمل Serious Mass، Serious Mass. Donc واحد الوقيته الصراحة قلت غادي ندير شي فيديو على Serious Mass باش نيت نتهنى مره. بقى فوق تما ت commenter و لي، نصيفط لكم الفيديو ديال Serious Mass باش تفرجوا فيها ونتهنى. Donc دابا ندويو شوية على المنتوج اللي هو Serious Mass. Donc اول حاجة الدراري، قلت لكم باللي Serious Mass شريتو البارح، donc خديتو ب 600 درهم. هذا هو الثمن ديالو تقريبا، كيدور ما بين 600 حتى 650 كنظن. الا كنتو شريتوه قل ولا غلا كتبوها في commentaire. Donc 600 درهم، وخديت الحجم الكبير ديال 5 كيلو فاصلة 45، حيت كاين الحجم الصغير ديالو بقى فيه شي 2 كيلو فاصلة شي لعبه كنعقل ولا 3 كيلو يمكن. Donc فضلت ناخذ الحجم الكبير parce que غيتقام عليك رخص، وال gainer généralement كيتقاداو دغيا، donc اللهم ناخذ شي حاجة كبيره. وشنو نقدر نقول لكم مازال؟ المذاق ديالو vanille، donc ها هي vanille هنايا. Donc المذاق ديالو vanille، قلبت شوية sur internet قبل ما نشري، لقيت بان ال vanille زوين وداكشي اللي طرا. خديت دابا من deux shakers وطلعوا بنان صراحه، مع الماء، خلطتهم مع الماء. طلعوا بنان، كيتخلطوا مزيان. مهم بزاف الدراري هاد المعلومات، parce que الا كنتي غادي تاخذ شي مكمل فيه 5 كيلو والمذاق ديالو خايب وما كيتخلطش، راه غير لوح الزمر، ما غاديش تكملوا، نقول لك من دابا. donc مهم بزاف تكون كتعرف، تكون عندك فكرة تقريبا. قلبت شوية الدراري الا كان باش زعما نعاونكم علاش لا. لقيت بان peanut chocolate، parce que كاين مذاق، كاين في بزاف ديال les goûts، peanut chocolate زوين حتى هو. par contre ال chocolat و fraise ما كينصحوش به بزاف صراحه. قريت des avis بزاف négatifs على ال fraise وال chocolat، mais bon هادشي ما كيعنيش باللي ما يقدرش يعجبكم. انا غير كنقول لكم au cas où. par contre vanille كنصح به. donc هادشي اللي كاين. donc هذا هو ال produit. هنايا بحال اي مكمل الدراري خصكم تقراو الطابلو اللي كاين موراه ولا في الجنب. donc اي مكمل كيعطيكم les informations عليه، la poudre اللي فيه، شنو هما les valeurs nutritionnelles اللي فيها. par exemple هنايا scoop الدراري ها هي. donc هاد scoop الدراري راهي كبيرة وكتهز شحال هنايا؟ 150 غرام. donc هادي فيها 150 غرام، وهنايا عاطينك les valeurs ديال 150 غرام. هنا عاطينك en fait هما كينصحوا باش تاخذ deux doses، donc عاطينك 334 غرام، حيت هذه فيها 100 و 100 160 يمكن، ماشي 150 غرام. donc عاطينك les valeurs nutritionnelles ديالها. par exemple جوج معالق كيعطيوك شحال؟ كيعطيوك 50 غرام ديال البروتين، كيعطوك 253 غرام ديال ال glucides و 4 غرام ديال les lipides. و bien sûr الا خديتو deux scoops ديال Serious Mass، العدد ديال les calories اللي غادي يعطيكم هو 1250 كيلو كالوري، اللي هو عدد كبير. غير باش تكون عندكم فكره، راه 1250 كيلو كالوري منو ديال Big Tasty، الا كنتو كتمشيو لماكدو، menu Big Tasty بال frites ديالو بالمونادا كيعطيكم 1200 كيلو كالوري تقريبا بحال هكا. donc باش تعرفوا بان العدد ديال ال calories اللي كيعطي Serious Mass كبير كبير بزاف، وغيساعدكم vraiment باش تزيدوا في الوزن ديالكم الا كنتو بغيتو vraiment تزيدوا في الوزن ديالكم دغيا. دابا النقطة المهمة بزاف اللي هي طريقه الاستعمال ديال Serious Mass، كيفية الاستعمال ديالو، شحال من scoop تاخذ في النهار، شنو هي الكمية اللي تكون خصك تستهلك ديال Serious Mass. وغادي نحاول نشرحها لكم بطريقة بسيطة ونعطيكم كمثال انا باش الشرح يكون سهل وتقدروا تفهموه احسن. donc اول نقطة الدراري باش نتفقوا عليها هي prise de masse، كيفاش كتخدم. كنعيا ما نعاود لكم هذه النقطة هذه، ولكن راه مهمة بزاف وغادي ناكد عليها ديما، parce que مازال ما كنحس بزاف الناس، مازال ما كنحس بهم واعيين بهذه النقطة هذه. الا بغيتي تزيد في la masse ديالك، انت الا بغيتي تزيد في la masse ديالك، اي خصك تزيد تكون كتاكل اكثر ما كتحرق. هذه النقطة مهمة بزاف. donc الا كان le seuil calorique ديالك هو المستوى اللي الجسم ديالك كيقدر يحافظ على الوزن ديالو. par exemple انايا فيا بحال هكا 81 كيلو تقريبا، كنحتاج 3000 كيلو كالوري الا بغيت نحافظ على الوزن ديالي. donc الا كليت اكثر من 3000 غادي نربح la masse، كليت قل من 3000 غادي نضعف، كليت تقريبا داير على 3000 غادي نحافظ على الوزن ديالي. وهذا الشيء اللي طاري ليا دابا، كناكل تقريبا الماكلة ديالي كتعطيني ما بين بحال هكا 2700، 2800، 2900، 3000 كل مرة بحال هكا. ما يمكنش نقول لكم بالضبط شحال كتعطيني، ما يمكنش نقول لكم الماكلة ديالي كتعطيني 2600، 2750، parce que راكم عارفين الماكلة ما تقدرش تعبرها à ce point تكون دقيق فيها. donc عندي فكرة تقريبا شحال كتعطيني الماكله، على داكشي كنحس براسي ما كنزيدش ولا كنزيد غير شويه، ماشي بديك الطريقة اللي قلت لكم سريعه، parce que الماكلة ديالي ما كناكلش بزاف، دايرة على le seuil calorique ديالي اللي هو 3000. donc ملي كت raisonner بحال هكا، ملي كتكون عندك فكرة على الماكلة ديالك شحال كتعطيك تقريبا، كتولي تجيك سهلة باش تستعمل هذا ال produit هذا، parce que هذا ال produit كيف قلت لكم deux scoops كتعطيني 1000، 1200 كيلو كالوري. donc معلومة اخرى غادي نزيدها لكم هو الهدف اللي قلت لكم قبيله، هي ال prise de masse الدراري ما خصهاش تكون excessive، ما خصهاش تكون prise de graisse، parce que الدراري اللي كياخذوا Serious Mass généralement اش كيطرى لهم؟ كيطرى لهم prise de graisse، كيتشحموا، ماشي كيزيدوا في la masse، كيتشحموا. donc ال muscle كيزيدوا في ال muscle ولكن قليل، والشحمه نقولوا هي 95% ديال la masse اللي كيربحوا. donc هذه كتسمى prise de graisse. ما غاديش نديرها، ما باغيش نديرها، وحيت parce que inutile، غادي نصدق كيف شرحت لكم قبيله، غادي نصدق خصني نشف كاع داك الزمر. donc انا بغيت نربح la masse، نتشحم ولكن غير شوية ونربح ال muscle حتى هو، parce que voilà هذا هو الهدف ديالي وهو اللي غادي يكون، وغادي نبقى ما غاديش نتشحم بزاف باش نبقى حتى ال look ديالي يكون زوين. donc ملي كان كتحط هاد les cartes قدامك، ديك الساعة كتجيك ساهله، parce que ملي كنعرف بان الماكلة ديالي غادي تعطيني نقولوا تقريبا 2800. علاش غادي ناخذ؟ الا خديت 1200 kilocalories ديال Serious Mass، c'est-à-dire جوج معالق، غادي نولي في 4000 kilocalories، alors que الجسم ديالي كيحتاج 3000 باش يحافظ على الوزن ديالو. 1000 كيلو كالوري ديال الزيادة كثيرة بالنسبة للجسم ديالك. الا كنتي كتاخذو كل نهار، كل نهار 1000 كيلو كالوري اللي كنتي كتشيطها، عول على راسك بلي غادي تشحم، غادي تشحم وغادي تبان عليك الجسم ديالك دغيا، غادي تبان، غادي تربح الوزن، غادي تشحم بزاف، وهذا ماشي هو الهدف ديالي. donc انايا كن viser، كن cibler على واحد 500 كيلو كالوري ولا 600 بحال هكا نشيطها، نديرها كفائض. donc الا ضربت حساباتي غادي تعطيني هنايا scoop وحده كتعطيك 600، 625، الا ضربنا الحساب بالضبط، الا كان داكشي لاصق. donc 625 غتزيد على 2800 غادي تعطيك 3400 بحال هكا، 3400 تجيك شوية ناقصه. donc غادي نضرب بحال هكا scoop ونص، غادي نحاول ناخذ واحد 200 غرام ديال البودر بلاص ما ناخذ 334، parce que بهذه الطريقة هذه غادي نشد ال produit، غادي نناسبو، غادي نشدو، غادي طريقه الاستعمال ديالو غادي تكون مناسبة لي انا، مناسبة للاهداف ديالي. مهمة بزاف هاد النقطة هذه. كنتي كتاكل 2000 kilocalories وال seuil ديالك هو 3000، ديك الساعة ضرب deux scoops باش تكون ديك الساعة على 3200. فهمتوني الدراري كيفاش التخمام، كيفاش الطريقه، كيفاش خاصك تستعملها؟ راه ما كايناش طريقه وحده. هادو كيحطوا لك هنا، كيحطوا لك واحد الطريقة standard، كيقول لك خذ جوج. وما تنساوش الدراري، هادو راه شركة كيبيعوا les produits ديالهم، هما راه بالنسبة لهم راه رباح، parce que غادي تضرب جوج، انا نقول لكم شحال، 20 يوم ما كاملاش غادي تضربوا هادشي كامل. donc هما بالنسبة لهم parce que غادي تقاديه وغادي تعاود تشريه مازال، parce que غادي تكون ديك الساعة غادي تكون bon، غادي تشوف les résultats، غادي تبغي تشريه مازال. alors que لا، حنا خصنا adapter على الاهداف ديالنا. هنا فين كيبان الواحد اللي كيخمم واللي زعما voilà اللي باغي زعما يستافد من le produit. donc انا peut-être غادي يدوز لي 25 يوم، 30 يوم، ولكن غادي ن adapter على les besoins ديالي. ولا شفت شي نهار par exemple كليت بزاف، par exemple ضربت شي نهار بيتزا ولا ما نعرف انا الشاورما، ولا حسيت براسي كليت بزاف، قدر ديك scoop ما نضربهاش، parce que الا كنت غير بالماكله ديالي وصلت ل 3500 ولا 3600، الا ضربت scoop اخرى غادي نولي في ما نعرف انا في 4200 ولا 4300، ما مناسبانيش. donc طريقه الاستعمال ديالها حاولوا ت adapter وها عليكم نتوما. donc نتمنى الدراري الفيديو تكون فاتكم. Bien sûr، كيف قلت لكم قبيله، ماشي ضروري تاخذ Serious Mass ولا اي gainer، كتاخذو في الحالات ملي كتكون كتحس براسك خصك dépanner. donc الا كنتي بحالي، كنتي في stage، كنتي خدام، كنتي كتقرا، ما كانش عندك الوقت باش طيب، partager la vidéo ودير like la vidéo حتى هي. وما تنساوش الدراري تهلاو في راسكم، كلوا، ترينيو، نعسوا، و prochaine vidéo ان شاء الله. تشاو.